بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن اقتفى هديه ورشده، وبعد. فهذا تصحيح لخطأ شائع في إطار سلسلة تصحيح الأخطاء. هذا الخطأ الشائع انتشر في المواقع الاجتماعية في التعليقات أو في صلب الصفحات عند البعض، حيث يكتب إن شاء الله ملتصقة مع بعضها، إن شاء هكذا، والصواب إن شاء الله. لابد من إصلاح هذا الخطأ. لا يجوز كتابة إن شاء الله هكذا، لأن إن شاء الله هكذا ملتصقة لا معنى لها. فقد أصلح هذا الخطأ الفقيه الجليل أبو عدي جامع الوجاني السوسي، فقال نظما في بيت شعري، فقال: إن شاء رب نونه منفصلة عن شينه فكن أخي من عقله. ثم علق على هذا البيت سيدي محمد مستقيم البعقلي السوسي، فبين السبب والعلة والفرق بين إن شاء الله وبين إن شاء المتصلة. فقال: لأن إن هنا أداة شرط جازمة، وشاء فعل الشرط، ولفظ إن شاء بالاتصال مصدر أنشأ بلا انفصال. في سورة الفتح مثال الأول: لتدخلن قبله فلتعقل. يعني أشار هنا لقول الله سبحانه وتعالى: لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله، إن شاء الله. ثم قال أي البعقيلي سيدي محمد مستقيم البعقيلي قال: ووقعت فيها مثال الثاني. ووقعت، إذا وقعت الواقعة، سورة الواقعة، قال فيها المثال الثاني: من قبل أبكارا فخذ بياني. من قبل كلمة أبكار فخذ بياني. طبعا هو يخاطب من يحفظ القرآن الكريم. فالمراد بهذه قبل أبكار قول الله سبحانه وتعالى في سورة الواقعة: إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا. فالإنشاء هنا مصدر أنشأ. إذن لا ينبغي إصلاح هذا الخطأ، أن نقول حينما نكتب أن نكتب إن شاء الله، لأن إن حرف شرط جازم، شاء فعل ماض وهو فعل الشرط. أما إذا كانت ملتصقة مع ما بعدها إن شاء، فهو مصدر أنشاء إنشاء لا معنى له في حينما تقول إن شاء الله. وأكتفي بهذا القدر، وإلى حصة أخرى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.